نستعملوا معاها الاقمشه، معناها تشوف بيت هذه فطور. حاجة جديدة يظهر لي. الاثاث. هذه حاجة جديدة في الاثاث، ما كانتش قبل، ولات موجودة عندنا. معناها اولا ال client ولا يشوف الموديلات البرا ويشوف الموديلات معناها حتى موجودة حتى في الخارج، واحنا نحب نواكبوا معناها الصناعه، سواء في حتى معناها في صناعة خارجيه، كما يشوف موديلات جديده. والى جانب هكاك فما مزاحمه في السوق تفرض علينا باش نعملوا معناها في سواء نستعملوا الاقمشة ونستعملوا معناها حاجات جديده. قبيلة كنا في المصنع لصنع الاثاث، تويكا احنا حاضرين في صاله عرض الاثاث. هذا الى جانبي السي وديع، لو كان تعرف عليك قبل كل شيء. والله انا نعمل موبيليا، تصميم الاثاث، وعندنا معناها عندنا les modèles جدد ديما، معناها نعملوا حاجات nouveautés في les modèles، في الصالونات، في البيوت النوم، في les meubles TV، فهمتني، في البيوت الصغار، في البيوت الفطور. ديما فما حاجات جديده، معناها بين ال classique وال moderne. واكثر حاجة معناها اللي تو معناها موجودة معناها ويحبوها معناها التوانسة اللي هي معناها ال classique moderne، خارج برشا، حاجة معناها حاجة جديده، خاطر كان موجود معناها style moderne، معناها ولا المواطن ما عادش يحب حاجة روتين، معناها ديما معناها moderne moderne، يحب يرجع لل classique و même temps تكون حاجة معناها classique و même temps moderne.